أنا حقيقة أتمنى من الإخوان في مجلس الأمة استعجال القانون، تقليص مدة الحبس الاحتياطي، لأن بعض أو النيابة قاعد تستخدم وتتعسف في استخدام السجن الاحتياطي. أعتقد أن ما قام به المواطن نهار الهاجري كان عمل جماعي، فبالتالي يعني يتم معاقبة نهار الهاجري على حرق العلم وهي جنحة ولم تصعد أو لم ترتقي إلى جناية. احنا نطالب تطبيق القانون.